السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا هنعمل مع بعض دلوقتي صينية بطاطس في الطاجن. هنا عندي سريع كده ني في ني. هنبتدي كده هنا مع بعض. هننزل البطاطس. عندي هنا بطاطس هي حوالي كيلو الا ربع بطاطس، انتوا بقى الكمية اللي انتوا عايزينها. وهنجيب عندي هنا ده بصل متقطع جوانح زي ما انتوا شايفين كده، وده فلفل حامي انا مقطعه كبير وصغير، وتوم مقطعه هنا كمان تحتيه توم اهو صغير. هننزل برده كده فوق البطاطس كده بالظبط. وعندي دي توابل ومرق دجاج، ورق لورا، بابريكا وفلفل اسود وملح. وعندي هنا مكعب مرق، فانا مش مكتره الملح عشان مكعب المرق. هنبتدي كده مع بعض. هننزل عندي بردك الفلفل مكعب المرق، نفركه كويس عشان خاطر ايه ميبقاش في حتت فيها مكتله وحتت ما فيهاش. زي ما انتم شايفين كده حطينا كل حاجه اهو مع بعض. هنجيب عندي بقى الفراخ. انا بحط بقى فراخ على حسب ايه يعني استهلاك، يعني اللي هناكلها النهارده نفر اتنين على حسب ما بنبقى كام فرد بنعملها. وبتبل اخليها تشرب كده من التتبيله زي ما انتم شايفين كده. بعد كده هنحط الطماطم، وبعد كده الماده الدهنيه. عندي كده ده كيس طماطم اللي انا كنت مفرزاه معاكم قبل كده، الطماطم اللي كنا عاملينها حاطين لها بنجر في الفريزر. هنفكها كده معانا زي ما انتم شايفين كده. وعندي هنا دي طماطم هنحطها على الوش اهي، دي طماطم على الوش. نبتدي كده مع بعض. هننزل كده عندي بقى بعد كده السمنه بقى، دي سمنه على زيت، الماده الدهنيه بتاعتي. والفراخ عندي برضو بتنزل دهون برضو زي ما انتم شايفين كده. هنقلبها كويس. عندي كده اهو الطاجن بتاعنا جاهز اهو. هنحط بس الطماطم دي على الوش كده، تديله طعم برضو وشكل جميل. شايفين كده. بس كده ندخله بقى الفرن بقى. اسهل طاجن بطاطس بالفراخ وتعمليه. تعبانه محتاره تعملي اكل ايه، هتعمليه بيتحضر في دقايق. انا هدخله الفرن بقى وهقدمه لكم بعد لما يستوي. بس ما تنسوش تحطوا اللايك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد على قناتي على اليوتيوب يوميات واكلات. هدخله الفرن وهقدمه لكم بعد لما يستوي. ده كده كان الطاجن بتاعنا اهو، طاجن البطاطس زي ما انتم شايفين كده. بصوا عندي الفراخ هنا استوت اهي زي ما انتم شايفين. البطاطس استوت اهي زي ما انتم شايفين. نغرف كده مع بعض اهو شايفين كده. ده كده اهو البطاطس بتاعتنا اهي زي ما انتم شايفين دايبه خالص اهي. انا بغطيها لحد لما تستوي، وبعد كده ايه بسيبها بقى في الاخر خالص، اخر ربع ساعه ولا 10 دقايق بشيل الغطا عشان الوش يحمر زي ما انتم شايفين كده. وده كان الفيديو بتاعنا، يا رب يعجبكم. بطاطس ني في ني سهله وسريعه. ومتنسوش تحطوا اللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.